معكم واحد الخرق اللي هو اهدار الماء. شوف تسقي، شوف تسقي المدينة وتسقي كلشي. الناس ما لقاوش الماء. شوف فين غادي الماء، شو تيضيع هباء منثورا. شوف شو منين جاية، شو منين جاية. الشتا طايحة في تادله، ما طايحاش في تادله، من جاية الماء. زعما واش سقاو الشجر هذوك اللي تيسقيو الشجر خصهم بعدا يحوضوا هاد الشجيرات هادو. شو على خدمة ديال العشوائية في كل شيء. شو الضياع، هدر المياه هباء. المياه ظلما وعدوانا، يعني داكشي ديال الدراري الصغار، داكشي ديال حتى واحد شنو يجي لا ناهي ولا منتهي، حتى شي واحد ما تيتصدى بحال هاد الخروج. هادي راه عين هادي ديال الماء غادا. فين غادا؟ فين غادا؟ هدر المياه. ومنا على هاد السرعة ونمشيو غير شوية علينا. كل شجرة نعطيوها داكشي اللي خصها. 7 سنين الماء ما طاحتش. شوف شو على فساد لا ناهي ولا منتهي. تيقول لك اذا انسبت الامور لا غير اليها فانتظر الساعة لانها.